بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يسعد أوقاتكم يا جماعة الخير، الله يهنيكم يا رب ويسعدكم ويبعث لكم أيام حلوة وطيبة بإذن الله. الحمد لله على كل حال يا جماعة الخير، إن شاء الله ربنا بيبدل هالحال بأحسن حال بإذن الله. طبعا كلكم شفتوا وكلكم تتفرجوا على المجاعة اللي وصلت جنوب قطاع غزة، وبدأت بالطحين يا جماعة اللي هو أهم شيء موجود وأكتر إشي كنا معتمدين عليه يا جماعة. الطحين كان هو الأمر الوحيد اللي كل عيلة ما بتقدر تستغنى عنه، لأنه هو الأساس في أي سفرة. لكن مع انقطاع الطحين اضطرينا نرجع نحاول نشوف بدائل تانية، ناكل رز، ناكل برغل، لكن كل هذه الأشياء صارت محدودة كتير وشحيحة جدا في السوق. فكأم فلسطينية وكعائلة ما بتقدر تحرميهم من أي إشي حتى لو الأسعار غالية، فمضطرين نجيب حتى لو أشياء قليلة، وإن شاء الله ربنا بيوضع البركة فيها وبتكفي. فأنا اليوم إن شاء الله قررت إني بدي أعمل إن شاء الله صينية خضار، وإن شاء الله ربنا بوضع البركة فيها وبتطلع أزكى وأفضل من كل الأشياء. طبعا هذه يا جماعة كنا نعملها بكمية خضار أكبر من هيك، مع إضافة لحمة مفرومة، مع إضافة قطع من صدر الدجاج، مع إضافة قطع اللحمة. لكن المتوفر الوقت في جنوب قطاع غزة بعض الخضار، ولكن بأسعار كتير كتير عالية. يعني سعر الوحدة من الخضار هدول 4-5 أضعاف من سعرها قبل. لكن كل حدا فينا مسؤول عن عيلة مضطر انه يجيب، مضطر انه يوفر لعيلته حتى لو الاسعار غالية، لانه بالنهاية يا جماعة هذه حياة ما بتقدر تستغني فيها عن كل اشي. يعني استغنيتي عن الطحين بدك تشوفي بديل تاني حتى لو غالي وسعره غالي ومش موجود، بدك تحاولي توجديه. يعني يا جماعة الخير هذه البصلة يمكن سعرها يتخطى ال11 شيكل، يعني تقريبا البصل الوحدة ب4 دولار. البطاطا نفس السعر، الوحدة ب12 شيكل. اليوم أنا جبتها قبل بيومين، تقريبا سعرها اليوم البطاطا الوحدة 10 شيكل، ما يعادل 3 إلى 4 دولار. والباذنجان نفس السعر. يعني كل هذه الأكلة بتكلفك 4 و4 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 و4، والفلفل تقريبا كل واحد ب$1. صار الفلفل حتى غالي، لكن مضطرين نجيب، مضطرين نعمل، لأنه هذه في النهاية حياة. حتى لو مش موجود، حتى لو سعره غالي، لكن انتي كعائلة لازم توفري. ان شاء الله يا جماعة هذا رح اعملها صينية وتشوفوها معي كيف. رح ابدأ بتقشير الخضار واجهزها بإذن الله. وهيك يا جماعة الخير انا قشرت البطاطا والباذنجان، قشرتها زي هيك حز وحز، والبصل قشرته. بدي ابدأ اقطعهم لدوائر عشان نبدأ مرحلة القلي. بعد يا جماعة ما قطعت البطاطا لدوائر والباذنجان لدوائر، رح أبدأ بإني أرش عليهم شوية ملح، أملحهم. بعد ما أملحهم رح أبدأ بإني أحمي السيرج أو زيت النباتي وأقليهم. بديت بإني أحط جزء من زيت النباتي على النار لحتى أبدي أقلي فيه البطاطا والباذنجان. طبعا يا جماعة أنا حطيت جزء بسيط من السيرج أو زيت النباتي لأنه أسعاره كتير غالية. المفروض نقليه بزيت غزير، لكن مش موجود، فبتدبري نفسك بأي كمية، تقلي شوي شوي براحتك أحسن، وبتقللي كمية الزيت لحتى إنه تقتصدي. تمام. رح أبدأ أستناه يحمى شوي ونقلي الخضار. رح نبدأ نحط البطاطا جوا السيرج. طبعا حطيت، ما كنت فاتحة الكاميرا. هذا يا جماعة اللي موجود في الزيت مكان ما قليت فلافل، نفسه سيرج نظيف اللي استخدمته بس مرة واحدة، لكن ما عندي مصفى اني اصفيه على الاخر، صفيته باشي بسيط بالمعلقة. تمام. رح استنى البطاطا تستوي واطلعها. هيك يا جماعة الخير بدأ لون البطاطا يشقر، ما بدي اياها تستوي على الاخر، رح اطلعها لانها لسه رح تستوي جوا الصينية. رح نبدأ يا جماعة انه نقلي الباذنجان. خلصنا من البطاطا رح نحط الباذنجان، نحط شوي شوي وبحذر. وبرضه الباذنجان رح احمره تحمير بسيط. تمام. رح احمر وارجع لكم. رح ابدأ يا جماعة في اول طبقة من الصينية باني ارص
حلقات من البصل. رح نبدأ يا جماعة بنرص الحلقات البصل بشكل دائري. هرصهم كلهم وارجع لكم. شايفين البتنجان اخذ لون فاتح، رح ابدأ اقلب واطلعه. رح نبدأ نقلب على الوجه اللي تحمر. طبعا معلش يا جماعة بنقلب بالسكينة لانه انتوا عارفين ما في امكانيات، ونحاول ندبر حالنا بالموجود. بديت باني اصف طبقة رفيعة من البصل. طبعا البصل رح احطه ني ورح يستوي اثناء ما حطيت المكونات الثانية. تمام. طبعا انتوا عارفين شعب غزة ايش بحب الاكل، لازم يكون شطة، فبنحط قطع من الفلفل الاخضر. بتدي نكهة يا جماعة، بتدي نكهة كتير طيبة. تمام. اطلع الباذنجان ونكمل. قليت هيني اول جزء من البطاطا والباذنجان ورح نبدأ نصف هنا. تمام. رح ابدأ اصف اول طبقة، احط طبقة باذنجان ارصهم جنب بعض. هيني يا جماعة حطيت اول طبقة من الباذنجان. رح ابدأ بعدها اصف طبقة البطاطا. رح اصفها كلها بشكل تقريبا عشوائي، بس انه يعني يكون مبين لكل النواحي. رح اصفها طبقة فوقهم. بعد ما رصيت البطاطا رجعت حطيت باقي البصل حلقات، ورح اكمل الصينية بطبقة الباذنجان. تمام. هيني قاعدة بقلب اخر اشي بالباذنجان وراح اضيفهم طبقة. رح اضيفهم طبقة نهائية. رح ابدأ ارص اخر طبقة نهائية من الباذنجان. اخر طبقة قليتها رح ابدأ ارصها فوق الخضار، طبعا بشكل عشوائي، لكن انه يكون عشوائي مريح للعين طبعا، لانه احنا متفقين قد ما تكون الامكانيات بسيطة لكن العين بتاكل قبل التم يا جماعة. رح اكمل رص وارجع لكم. رح ابدا يا جماعة باني اعمل الصوص اللي بدي اضيفه للصينية. رح ابدا احط مية واضيف طبعا يا جماعة ماء. رح ابدا يا جماعة احط الصوص اللي بدي اضيفه على صينية الباذنجان والخضار. رح اجيب ماجي مرق دجاج ادوبها جوا المية، وبعد هيك اضيف الصلصة واوريكم. ضفت يا جماعة مرقة الدجاج. رح اضيف صلصة حسب النوع، طبعا هذا النوع مش كتير جيد. رح اضيف تقريبا معلقتين كبار صلصة وادوبهم. رح ادوب الصوص اللي بدنا نضيفه لصينية الخضار. بعد هيك رح اضيف جزء من الملح للمرقة او الصوص او الشوربة، المسمى اللي انتو بدكوا اياه. بعد ما ضفت الملح رح اضيف رشة فلفل اسود بسيطة. تمام. احرك وبعد هيك بنكمل. رح ابدا باني ادوب الصوص وادوب مرقة الدجاج وادوب الصلصة، وهيك بكون جاهز اني اضيفه للخضار. تمام. رح نبدا نضيفه على الخضار على النار. هيني حطيت الصينية على النار. طبعا هذا يا جماعة الغاز البدائي اللي حكيت لكم عنه، هذا الغاز اللي عملوه بديل لانه ما في غازات متاحة. تمام. نرجع لموضوع الصينية. بعد ما انا ضفت الطبقات رح ابدا باضافة الصوص اللي حضرناه على الخضار. تمام. رح اضيفه كله. احاول اوزع الماجي. تمام. هيك صارت الصينية جاهزة. رح نستناها تغلي، وبعد هيك نظبط الملح. بعد ما يكون داب الماجي وداب الملح وصار في اختلاط بينهم، بندوق الملح والفلفل الأسود وبنظبطه. رح أغطي عليها بدأت الصينية تغلي. رح نستناها تتسبك ويكون أمرها تمام التمام. شايفين يا جماعة بدأت الصلصة تتسبك
وتصير الصينية تقريبا جاهزة. تمام. رح نبدأ يا جماعة بإضافة هي اختيارية، بس أنا بحب أضيفها لكل أكلات الصلصة تقريبا، خصوصا الصواني اللي بنضيف عليهم صلصة، بضيف رشة بسيطة خط رفيع من الطحينة أو الراشة يا جماعة. تمام. بحسها بتديها نكهة كتير طيبة وبتكسر حدة حموضة الصلصة. تمام. رح أسيب الصلصة مع الطحينة يتسبكوا 5 دقايق إلى 10 دقايق، بتكون الصينية جاهزة إن شاء الله. بالعافية علينا وعليكم. شايفين يا جماعة كيف تسبكت الصلصة وتسبك الصوص والصينية صارت جاهزة. طبعا لو في فرن أو عندي إمكانية إني أحطها بالفرن بعطي وجهها تحميرة بسيطة، لكن والله الإمكانيات مش موجودة ورح نستكفي بهيك والحمد لله. طبعا يا جماعة طبعا صرتوا عارفين إنه ما في طحين لنعمل خبز. هذه الصينية ممكن تتاكل بالخبز، لكن رح نستعوض إنه نعمل معها صحن رز صغير لحتى يسند مع الخضار، إنه ناكل خضار مع رز أفضل من الخبز لأنه ما في خيار تاني. رح أبدأ بإني أحمر شوية رز، بضيف زيت نباتي وشوية سمنة، لأنه يا جماعة سعر السمنة أرخص شوي من الزيت، فأنا بحط ميكس يعني إنه أطعم وبنفس الوقت أوفر شوي. رح أبدأ بتحميص جزء بسيط من الرز. رح أعمل رز حبة وحبة على قولة إخواتنا المصريين، إحنا بنحكي رز أبيض وأحمر أو رز محمر. رز محمر. رح أبدأ بإضافة جزء من الرز لحتى أحمصه. نضيف جزء كمان شوي ونبدأ بتقليبه لحتى ياخد لون أشقر. ببدأ أقلب الرز لحتى ياخد لون أشقر، بضلي أقلب فيه لحتى إنه ما ينحرق أطرافه. طبعا هيو بدأ يتحمر، طبعا الكمل أصفر يا جماعة ذهبي. رح أبدأ أضيف الجزء الثاني من الرز وأبدأ أقلبه وأحضر المي اللي بدي أضيفها عليه. ضفت الجزء الثاني من الرز وأبدأ أضيف بسم الله المي. هيك ضفت المية، ضفنا المي للرز. شايفين الرز حبة شقرة وحبة بيضة. رح نضيف باقي المكونات. رح أضيف يا جماعة قطعتين ماجي، فتفتهم هيك وأضيفهم. رشة فلفل أسود ورشة ملح، وأحركهم، وبعد هيك رح استناه يغلي، وبعد هيك أوطي عليه النار وأغطيه وأسيبه يستوي براحته. شايفين كيف الرز بدأ يدخل مرحلة الاستواء. رح أوطي عليه النار على الآخر، وبعد هيك أسيبه يتفتح زي ما بعلمتكم إنه الرز لازم يتفتح. وهيك الحمد لله يا جماعة الخير صارت أكلتنا جاهزة، والحمد لله على نعمة رب العالمين. هاي الصينية يا جماعة صينية الخضار، حطيت جنبها الرز. شايفين كيف الرز حبة وحبة، وما شاء الله شايفين كيف مفلفل، مع انه الرز مش من النوعية الجيدة، لكن الحمد لله طلع كتير مرتب. وبالعافية علينا وعليكم بإذن الله. لا تنسوا يا جماعة الاشتراك في قناتي يوميات وحكايات فلسطينية، لا تحاولوا تعززوا صمود أهل غزة وتدعمونا. يا ريت تتفرجوا على الفيديوهات كلها إن شاء الله. شكرا لكم جزيلا.